اكثر من 30 محل، اكثر من 30. راه دايرين فوضى، ماشي احتجاج. راه هادو كلهم خصهم 40 عام والفوق الفات ولا. راه هادشي اللي داروا ماشي معقول، ولات الفوضى. شحال من واحد حرقوا ليه الطوموبيل، شحال من واحد ضربوه، شحال من راه المشكل اللي داروا. انتم امتى جيتوا البارح؟ جينا مع عيطنا الناس مع شي 12. 12 الليل. 12 الليل. جيتوا كتشوفوا في المحلات ديالكم كتهرسوا ما وراه كاينين هنا العمارة تحرقت، شحال فيها ال pharmacie اللي حداها، كلشي داك الشيء راه تحرق. المهم ما خلا والو، كتشوف كلشي راه ولات الفوضى. بحال هادو خص تا القوة راه هربوا، كلشي، البوليس هربوا، كلشي هرب. مشاهدينا الكرام، كتشوفوا الحجم ديال الخسائر اللي تسبوا فيها هاد الناس صاحب هذا السناك اللي هو معروف هنا في انزكان واللي كيتواجد حدا العمارة ديال شهرزاد. هانتوما la caisse ديال السيد، هانتوما راه مشاو ليه تقريبا ازيد من 5000 درهم مشات لهذا السيد هذا، بالاضافة الى انه سرقوا ليه الطبالي ديالو. السيد كيقول بانه كيسرقوا الطبالي اللي هما غاليين واللي هما مزيانين. اذا هاد الناس هادو راه لا علاقة لهم بالمحتجين ولا علاقة لهم بالمظاهرات. هاد الناس راه كيمارسوا اعمال شغب، اعمال عنف، فوضى وسرقه، وهذا الشيء طبيعة الحال لا يمت للاحتجاجات السلمية ولا يمت للقانون بصله. اذا انتم مشاهدينا الكرام كتشوفوا، لا حول ولا قوة الا بالله.